السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Alors اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo. حبيت نوريكم شوية ماعن كنت شريتهم هاد الفترة الاخيرة. Alors حبوباتي، ما تنساوليش j'aime و commentaire و partagez la vidéo مع حباباتكم، puisque la chaîne تاعنا ماهيش كامل تطلع ولا ما همش يزيدوا les abonnés، وانا هكا بديت نفشل، ما نكذبش عليكم. Et ben حبوباتي، عاونوني باش تطلع la chaîne تاعنا ونستفادوا مع بعضنا ان شاء الله. En premier حبوباتي، حبيت نوريكم هاد service كنت شريته البارح برك. Voilà كيفاش جاي خياتي. بسم الله، سمحوا لي. Voilà، جاي هكايا في يعني قهوة حليب. سمحوا لي اهو مغبر puisque البارح برك شريته، مازال ما درت لهمش غسله. Voilà، يجي فيه هكايا يعني sous-tasse هدايا صغيور هكا تاع الفنجان، يعني تاع القهوه. Voilà، شوفوا واعطوني رايكم خياتي، ان شاء الله برك يكون يبان لكم ملاح. جاي noir بال doré هكايا كيما كنتو تشوفوا، هذا تاع القهوة وجاي خفيف حبوباتي، ماشي من هادوك الثقال، يجو شامتين شوية يعني. Voilà، وفيه تاني هذا تاع الحليب، سمحوا لي. Voilà، هذا تاع الحليب يجي هكايا كبير مع ال sous-tasse تاعو. سمحوا لي حبوباتي يعني على هاد التخشو كامل، puisque شريتو البارح برك، مازال ما غسلتو. دوك باينة بلي حندير له غسله شابه ونعاود نرجعو لبلاصتو. Voilà، ما تنساوش خياتي اعطوني رايكم، يهمني. Voilà، ان شاء الله يكون يبان مليح برك. Voilà، جاي يعني 12 pièces، فيه 6 تاع الحليب و6 تاع القهوة. Voilà، عجبني بزاف بزاف بزاف، جاي يعني متحوف كيما كنتو تشوفوا. سمحوا لي. Voilà، هذا كنت شريته 450 من براقي عند هادوك les grossistes اذا تعرفوهم. Voilà، ان شاء الله برك يكون يبان لكم، puisque la caméra ما تعطيش حق الحاجة يعني مليح مليح. Voilà كيفاش جاي، يعني جاي قلت لكم 24 pièces. سمحوا لي، يعني كاين 6 تاع الحليب، 6 تاع القهوه، 6 les sous-tasses تاع القهوه، و6 les sous-tasses تاع الحليب، هكا noir بال doré. خلوا لي رايكم خياتي، ان شاء الله يعجبكم كيما عجبني. Voilà، pour le prix قلت لكم 400 و 445. Voilà، 445، oui. وكنت شريت تاني حبيباتي هاد الطبسي هدايا، شوفوا كيفاش جاي تاع الكاطو، بزاف شباب. جاي هكايا، شريتو على حساب ال service، يجي هكايا. سمحوا لي. Voilà، اعطوني رايكم، جاي كبير شوية quand même، noir بال doré. Voilà، من ديروا هذيك اليد وتزيروها، بزاف شباب، انا عجبني. تحطوا فيه les gâteaux هكايا ساير داير ويعني وترفدوه porte-gâteau. Voilà، كنت شريتو 75,000 كيف كيف من شريت service في براقي. Voilà، يجيكم في هاد، يجي في هكا في les boîtes. انا كنت شريت زوج. Voilà، deuxième هاوليك، سمحوا لي. Voilà، deuxième خياتي، مازال ما ركبتوش بهذا، ركبتو برك باش نوريه لكم. Voilà، جاي كيما خوه هكذايا، جاي شوية ثقيل، بزاف classe، بزاف شباب. يعني تحطوا فيهم الكاطو تاعكم، يعني porte-gâteau تحطوا فيه الكاطو تاعكم، يجي بزاف شباب. شوفوا جاي جو منا ماشي مكسر، هو جاي هكا، يعني la découpe تاعو، يعني الموديل جاي هكا. Voilà، شريتو noir بال doré على حساب service. اعطوني رايكم. قلت لكم شريتو 75,000 الواحد، 75 75، طاحوا لي في زوج 150. Voilà، خلوا لي رايكم في les commentaires حبوباتي. كنت شريت تاني حبيباتي هاد الطبسي هدايا في noir، لقيتو 10,000، يعني bon prix. Et ben شريتو كي شفتو في noir هكا، نحط فيه les cacahuètes ولا هكدايا في الوسط. شريتو في noir على حساب قعدت في le thème noir بال doré. Voilà، هذا 10,000. سمحوا لي puisque مازال ما غسلتهمش حبوباتي، راهم هكا ملبزين. Après ندير لهم غسله باش نخبيهم. شريتهم البارح برك، c'est pour ça حبيت يعني نوريهم لكم على السخون. Voilà، كنت شريت تاني خياتي هاد السكريه هكا. Voilà، هاو ال prix مازالوا فيها. شريتها 20 mille هادي، شريتها من بجاره. هادي ماشي مع هاد المشتريات، عندي واحد 15 يوم هكاك ملي شريتها، حبيت نوريها لكم مع المشتريات. Voilà كيفاش جاية خياتي. Voilà، ماشي سكريه، سمحوا لي، هذيك اللي تحطوا فيها يعني porte-cuillères. Voilà، تحطوا فيها يعني المغارف. كنت شريت تاني هاد المغارف بالمناسبه، كنت شريتهم مع هاد السكريه وكامل، كنت شريتهم 10,000 يعني la série فيهم normalement 12 ولا 6، والله ما على بالي، 12 normalement. شريت هكا deux paquets ب20 mille، 10,000 ال paquet من بجرة. وهذه porte-cuillères، voilà، جاية jaune هكا فلامينغو. اعطوني رايكم خياتي في les commentaires. وشريت لها ثاني السكريه ديالها. Voilà السكريه كيف كيف، voilà 20 mille راهي تبان. نفتحها ونوريها لكم. Voilà حبوباتي، هاي لك السكريه كيفاش تجي، وهاوليك يعني الغلاق تاعها جاية كيف كيف تاع بطه هكايا فلامينغو. اعطوني رايكم، هذه porte-cuillères وهذه السكريه. Voilà بزاف شابين، انا عجبوني، j'adore، حبيت. Voilà، قلت لكم هذه 20 mille وهذه 20 mille، وهادو في زوج هكا 20 mille، يعني la série 10 mille فيهم 12 من باجرة. هادو شريتهم من باجرة عندي واحد 15 يوم، مع داك الحانوت تاع كلش ب10,000. عنده عفايس شابين، كي تدخلوا حوسوا مليح برك. Voilà، زيد نوريكم حاجة واحدة اخرى واش شريت. Voilà خياتي، كنت شريت هادو ما تاني، ما ديروش على l'emballage، هما عطاوها لي هكا، بقات لهم حبه ما حبيتش نراطيها على جال l'emballage برك بان ديتها. Voilà كنت شريتها مع هادوما le même jour، كنت شريتها 45,000 هديه. Voilà، d'ailleurs مازال prix فيها. Voilà حبيباتي، قلت لكم هذه شريتها 45,000. ال pièce الاخرى كنت ديتها دوكا، واذا جابوا منهم والله ما نكذب عليكم ما على باليش. Voilà فيها هكايا هذا تاع المغارف porte-cuillères. Voilà، وفيها تاني هذا تاع les papiers torchons، تاع les papiers mouchoirs. Voilà، وفيها سكريه جاية 3 pièces. Voilà حبوبات، ستر سمحولي. Voilà السكريه كيما راهي يعني في la photo. Voilà، اعطوني رايكم. Voilà كيفاش تجي porte-cuillères، porte-torche تاع les papiers torchons. Voilà والسكريه. Voilà هادو شريتهم 45,000 من بعد راح من ال magasin تاع كلش ب10,000. كنت شريتهم le même jour مع هادوما تاع الفلامينغو. اعطوني رايكم حبيباتي. Voilà، نروحو لحاجة واحدة اخرى الزينات. Voilà حبيباتي، كنت شريت تاني هاد les thermos، la boîte كبيرة ما قدرتش يعني. المهم دوك نجبدهم نوريهم لكم. L'essentiel هاوليك الموديل حبيباتي. كنت شريتهم هادو من براقي مع ال service و les porte-gâteaux هادوك، شريتهم البارح، شريتهم 335,000. فيهم الباج، فيهم ال blanc، وفيهم ال marron، فيهم ال noir بال doré اللي ديتهم انايا. دوك نفتحهم معاكم، بسم الله. Voilà حبيباتي، اسمحوا لي. Voilà كيفاش جايين. Voilà خياتي كيفاش جايين، جايين noir بال doré. ان شاء الله يكونوا يبانوا لكم برك. Voilà كيفاش يجو هكايا، يتفتحوا normal هكا. هذه تاع القهوة. Voilà كيفاش يجو بزاف شابين، انا حبيتهم عجبوني. ان شاء الله برك يكونوا يبانوا لكم يعني مليح. La caméra من داك ما تعطيش حق الحاجة كيما تشوفوها قدامكم. L'essentiel حبيباتي، هاوليك هذا تاع القهوة جاي هكا، جاي في ال doré، وتاع الحليب voilà كبير عليه. بسم الله. Voilà، يجي كبير عليه. Voilà حبيباتي، هذا تاع الحليب. Voilà، ان شاء الله يكونوا يعني بانوا لكم مليح. دوك toute façon دوك نخلي لكم la photo تاعهم. وهامليك يعني كيما راهم في la boîte كيما في الصح. Voilà خياتي، تاع القهوة وهذا تاع الحليب. هادو في ال marron بال doré برك، تاعي انا noir بال doré. Voilà، وجايين بزاف شابين كيما قلت لكم. البخي تاعهم 330، 335. Voilà حبيباتي، هكا normalement راهم يبانوا لكم مليح. كيما قلت لكم هذا تاع الحليب وهذا تاع القهوة، بزاف شابين، جايين في noir بال doré هكايا. Toute façon مغبرين شوية، باينة بلي راح ندير لهم غسله مع ال service و les porte-gâteaux هادوما. Voilà حبيباتي، ان شاء الله يعجبوكم. خلوا لي رايكم. Pour les prix كيما قلت لكم 335 و service 345. Les porte-gâteaux هادوك 75 الف للوحدة. Les cuillères كنت شريتهم 10,000 la série، يعني زوج ب20,000. هذيك تاع les flamingos السكريه و les porte-cuillères كنت شريتهم 20,000 20,000، طاحوا لي 40,000 في زوج من بعد جراح. وهذيك la série تاع السكريه و les papiers torchons و les porte-cuillères كنت شريتها 45,000 كيما شفتوا البخي كيف كيف من بعد جراح. وهذاك طبسي noir فيه نوار هكايا كنت شريته 10,000 من براقي. إبا المشتريات تاعي بين باجرح وبراقي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم حبيباتي. حبيت يعني نعطيكم une idée، تعطوني رايكم، تستفادوا معايا ان شاء الله. Pourquoi non، ان شاء الله يعجبوكم المشتريات. خلوا لي رايكم، ما تنساوش j'aime و commentaire و partagez la vidéo مع صحاباتكم، مع la famille تاعكم. المهم باش يستفادوا ان شاء الله وتطلع la chaîne تاعنا ام لحقوني un K. ان شاء الله حبوباتي، تهلاو لي في روحتيكم وفي الناس اللي يحبوكم، و bye bye، سلام.